السلام عليكم حبيباتي في قناتكم قناة بسمتي للتفصيل والخياطه. الفيديو نتاع اليوم عن طريقه تركيب لاستيك في السروال. لاستيك تركبوه كيما السراول اللي نباعو في المحلات. الطريقة نتاعه سهلة. هنا راني مخيطه السروال، خيطت لكم بيجاما، راني عاد ما حطيتهاش على القناة. المهم درت لكم الخياطة نتاع لاستيك. هنا العرض نتاع السروال راه مطوي على زوج. السروال كيكون راني مفصلاته 48 سنتيم، والطول نتاع لاستيك شحال درت 70 سنتيم. La taille هاد البيجاما la taille L، السروال اللي خيطته la taille L هاهي 70 سنتيم الطول تاع لاستيك، وتزيدوا داك السنتيم نتاع الخياطة يعني 69 سنتيم، تزيدوا سنتيم تاع الخياطة تجيكم 70 سنتيم. وتوليو تلاقيو لاستيك على الماكينة نتاع الخياطة. لكن تخيطوه بطريقة جيدة باش ما يوليش ينحل. هيا درت خياطة لاستيك ويبقاو له 4 نتاع الجوانب. السروال عنده 4 ولاستيك 4. وزوج نتاع السروال الجوانب زوج وزوج فيهم الخياطة. تجيبوا l'épingle، هنا تستعملوا l'épingle باش تقبضوا لاستيك. هيا تجيو الجوانب 4 تقبضوهم وتوليو عاود للسروال كيف كيف. الطريقة تاع لاستيك سهلة، الخياطة في السروال. هيا هنا نقبض بال épingle. اللي تكون la taille عندها 48 كيما XL double XL ديروا لاستيك 80 سنتيم. هيا قبضتهم هنا نقبض من 4 نتاع الجوانب، واللي بقى لكم في الوسط نتاع السروال نتاع القماش هو اللي لمنا لاستيك. خياطة تجي مع الخياطة، وتخلي 1 سنتيم نتاع الخياطة باش كي توليو تقلبوه تخيطوه لاستيك يولي ينقلب، تخيطوه بهذه الطريقة وتوليو تقلبوه. هنا ندير له خياطة على الماكينة. هيا قلت لكم تخليو 1 سنتيم. تقبضوا بالابره، تقبضوا لاستيك وتبقاو كي تكونوا تخيطوا تجبدوا في لاستيك مع القماش، تجبدوه على حساب اللي بقى لكم. هيا لاستيك من 4 نتاع الجهات. المهم تبعوا مليح الطريقة راها مفهومه، ما بغيتش ندير لكم نسرع لكم الفيديو المبتدئات باش تفهموا الطريقة نتاع الخياطة. هيا خيطت جهة، قلعت l'épingle. يبقاو لكم 4 نتاع الجهات، خيطت جهة يبقاو لي 3. وهنا نكمل الخياطة نتاع لاستيك في السروال. تجبدوا قلت لكم تخيطوا تجبدوا لاستيك على حساب القماش اللي كان باقي لكم في الوسط. بقات لي جهة في الاخير. هيا كملت هنا الخياطة نتاع لاستيك. نوليو نقلبوه، توليو تقلبوه وديروا خياطة. هاي ينقلب، توليو تقلبوه. هنا نقلبه وندير له خياطة. تجبدوا كي تخيطوا تجبدوا بالقماش بلاستيك، تجبدوهم في زوج. تجربوا هاد الطريقة، والا ما نجحتوش توليو تفتحوا لاستيك وتعاودوا. المبتدئات طريقه سهلة. هنا لازم تجيبوا الابره في الخياطة، تبديو بالخياطه. وهنا ندير خياطة، قلت لكم تجبدوا بلاستيك بالقماش، تجبدوهم في زوج. لازم كي تكونوا ديروا خياطة تشوفوا الا تسرحوا القماش تاع السروال، ما تخليوهش لداخل باش ما يتخيط لكمش معاه. هيا هنا كملت الخياطة، كملت النهاية نتاع الخياطة نتاع السروال. قلت لكم السروال يجي شباب، يجي كيما نتاع المحلات، كيما اللي نباعو جاهزين. وتقدروا هنايا هاي شوف توليو تنقيو الخيطان، ما تخليوش الخيطان، دائما تكون عندكم الخياطة متقونه ويكون ال finition تاع السروال شباب، باش كي كنت تديروا مشاريع يتمشاو لكم. شوفوا السروال يجي روعه، تجي الخياطة نتاعه متقونه ولاستيك يجي شباب.